مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقاء، وغدا وجهه نيرا مشرقا. كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، كان في هديه منهجا وسطا، كانت تسعده بسمة البسطاء. سيد في الكرم قمة في العطاء. مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع.